مرحبا أصدقائي. إذا دائما في إطار الموديول ديال دروا دي زافير، اليوم غنشوفو لابور اون سوسيتي دان فون دو كوميرس وغنشوفو لو لونتيسمون دان فون دو كوميرس. دونك بالنسبة اللي ما شافش لي بارتي الأولين يرجع يشوف لي بارتي الأولين من البارتي 1 حتى لآخر بارتي، حيت داكشي مترابط مع بعضياتو. واللي كتعجبو المحتوى ديال القناة يدير جيم ويبارطاجي هاد الفيديوهات مع لي زامي. Dans l'apport en société d'un fonds de commerce, il est semblable à une vente de fonds de commerce. Donc, فاش تندخل شريك في واحد الشركة تنجيب معايا واحد الفون دو كوميرس، فهاد العملية هادي بحال غنبيع هذاك الفون دو كوميرس. يعني الشكليات اللي تيكونوا في عملية البيع بحال الشكليات اللي تيكونوا ملي تنبغي نأسس واحد الشركة مع شركاء اخرين، وتندخل انا شريك بالفون دو كوميرس ديالي، يعني كندير ابور اون ناتور. Donc affecte à cette différence que le propriétaire recevra en contrepartie de son apport des actions au départ social et non une somme d'argent. Donc في الحالة ملي تنبيع الفون دو كوميرس ديالي تناخد فلوس. في الحالة ملي كندير لابور اون سوسيتي ديال واحد الفون دو كوميرس ما تناخدش فلوس، ولكن كناخد اسهم اولا كناخد حصص من ديك الشركة التجارية اللي غادي ندخل فيها، تنولي اسوسيي، تنولي اكسيونير. D'accord? Cette opération sera soumise aux mêmes règles que la vente du fonds de commerce. Donc هاد العملية ديال لابور اون سوسيتي ديال الفون دو كوميرس تتكون خاضعة لنفس القواعد اللي تخضع لهم عملية البيع ديال الفون دو كوميرس. Donc, mention exigée pour l'acte de vente de fonds de commerce, règles de la publicité, etc. Donc, كاع دوك المعلومات اللي خاصهم يكونوا لا دات ديال هذيك لوبيراسيون ديال لابور، لو باي ديال هذاك الفون دو كوميرس، لي زيليمون ديال الفون دو كوميرس، اكسيتيرا. وكنديرو لا بيبليسيتي في الجورنال، في البولتان اوفيسيال، اكسيتيرا، بور انفورمي لي تيغ اي تو سا كيما شفنا في الفونت. دونك هادي سي اون اوبيراسيون اللي تمكن نديروها على الفون دو كوميرس. ممكن انا نديرو لو نونتيسمون دي فون دو كوميرس. لو نونتيسمون بحال كيكون كترهن، يعني واحد عندك فون دو كوميرس، واحد السيد كيتسالك، فهو باش يضمن انك غتخلصيه، فهو فانت بحال كترهن هذاك الفون دو كوميرس. دونك فون دو كوميرس ديالك تيبقى ديالك، ولكن بحال كترهنيه، كدير ليه لو نونتيسمون. Donc le nantissement du fonds de commerce est l'inscription du droit d'un créancier sur le fonds de commerce. Donc واحد السيد تيتسالك الفلوس، انت كمالك عندك واحد الفون دو كوميرس، فهنا كتسجل ان هذاك السيد راه انت رهنتي ليه هذاك الفون دو كوميرس، كيولي عنده واحد الحق انه تيتسالك. Donc il lui approprie virtuellement une partie du fonds de commerce pour garantir sa créance. يعني كتعطيه غير بواحد الشكل افتراضي، ماشي كياخدو كيولي ديالو، ولكن غير بواحد الشكل في افتراضي كتعطيه واحد الجزء من داك الفون دو كوميرس، باش هو غيكون كضمانه، يعني كضمانه بحال هو هذاك الفون دو كوميرس كيبقى كضمانه باش تخلصيه في داكشي اللي تيتسالك. دونك هذاك لو لونتيسمون بحال كترهن هذاك الفون دو كوميرس باش هذاك السيد اللي مسلفك الفلوس ولا اللي كيتسالك الفلوس كيبقى داك الفون دو كوميرس كضمانه، يعني بحال الا ما عطيتيش فلوسو غادي يديهلك. Donc le créancier gagiste n'a pas le droit de se faire attribuer le fonds de commerce. Donc هذاك السيد اللي هذاك لو كريونسي، هذاك اللي تيتسال صاحب الفون دو كوميرس، ما عندوش الحق يدخل الفون دو كوميرس في الملك ديالو. Le propriétaire du fonds de commerce a le droit de continuer à gérer son entreprise. Donc صاحب مالك ديال هذاك الفون دو كوميرس عنده الحق انه يكمل في تسيير الشركة ديالو. Il est seulement empêché de le vendre ou d'en faire l'apport en société sans l'accord du créancier. Donc هو فقط ممنوع، يعني ماشي ما منحقوش انه يبيع هذاك الفون دو كوميرس او لا يدير بيه لابور اون سوسيتي، يعني يدخل به شريك باش يولي عنده دي زاكسيون ولا دي بار سوسيال في واحد السوسيتي، بلا ما يتفق مع هذاك الكريونسي، هذاك السيد اللي راهن عنده الفون دو كوميرس. Donc, le nantissement des fonds de commerce doit donner lieu à un acte écrit, authentique ou sous seing privé. Donc, هاد le nantissement، هاد الرهن ديال هاد الفون دو كوميرس خصو يكون بالكتبة، يعني إما واحد الوثيقة عدلية يعني عند النوتير، أولا واحد سو سين بريفي، واحد المكتوب وسانين عليه
بجوجنا. Donc il doit être inscrit sur un registre spécial tenu au greffe spécial de commerce. C'est la date de cette inscription qui détermine le rang du créancier nanti. دونك هنا خاص هذاك الرهن يكون مسجل في واحد روجيستر خاص في كتابة الضبط في المحكمة التجارية. دونك هذه هي اللي كتخلي هاد المسألة هادي كتخلي هذاك السيد هو اللي كيعرف انه هاد السيد راه راهن هاد الفوند كوميرس عنده. داكوغ. دونك ابخي في الفيديو الماجي ان شاء الله غنشوفوا لا جيرونس ليبر دي فوند كوميرس، يعني التدبير الحر لواحد الفوند كوميرس. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. بالتوفيق والى اللقاء.